ضيفتي هذا الأسبوع فنانة جميلة قادمة من لبنان الحبيبة، يسموها النجمة الذهبية، وأيضا تصريحاتها جريئة ومعروفة بروحها الحلوة. هاي تريدوني أساعدكم بيها كلش سهلة، بس تابعوا الحلقة واستمتعوا بأشياء حصرية من النجمة الذهبية.